مامي زعلانة. خد يا اسلام، خد يا اسلام، خد هنا يا ولد. لا يا مامي زعلانة يا مامي. زي ما انتم شايفين كده، ده اسلام كتانيلا في الفانيلا. هيجيب لنا جلطه النهارده، هنشوف الجلطه بتاع النهارده شكلها عامل ازاي. يلا ايه نشوف بقى عمو اسلام عايز يعمل فين ايه. هتتعور، تعالى هنا يا ولد. النادي مامي انا بحب اتنرفز. بتشرب ايه الولد ده؟ انت بتشرب ايه يا اسلام؟ ماما ايه يا عم؟ ماما عشان انت اكبر منها اصلا يا عم. ماما ايه يا عم؟ وانت ابنك ايه؟ ومين اللي عايز يتمرجح فين ابو الواد ده يجي يلم امه عشان نخلص من المعاناه دي. بتجبد وبقيت تقول نادي البابي؟ ماشي يا حاج، يا حاج تعالى شوف ابنك يا حاج. خلاص نجيله وانا يتنرجح هنا. في ايه يا حاجه؟ صوتك نازل لغايه تحت. الولد اسلام ده مش قلت لك 100 مره ما تخلوش ينزل الاكوا بارك عشان طويله عليه؟ ده هو ده الحاج؟ ده الحاجه. هو انت حامله في الشهر الكام يا حاجه؟ معلش، هو مين اللي بيخلف الاطفال المعاقه دي؟ ما انا قلت كده من الاول، ما هو محدش يعني طبيعي يخلف الاطفال دي. هو اكيد الحاج. انت حامل في بالونه يا اسطى؟ حامل في بالونه؟ ايه يعرف حد بيتكلم؟ مش طويلة يا بابي وانا نزلتها كتير كل الولاد الصغننين اللي زيي بيحبوها. ماما ايه يا اسطى؟ يا اسطى ده مش شكل واحد يقول ماما خالص. ده مش شكل واحد يقول ماما خالص يا اسطى. يا صاحبي ما تقولش ماما دي تاني يا صاحبي. صاحبي ما تصورش تاني يا صاحبي، احسن ليا وليك.